وشغال تقنية الروح دي تبدو رائعة، ولكن هل عندك تقنيات تانية مشابهة؟ فكل ما كان عندك تقنيات أكتر كل ما ده كان أفضل، وعموما ما تخافش عليا فأنا هقدر أبص عليهم كلهم حتى لو أظهرت لي 1000 تقنية منهم. وسيد الأرواح استغرب من كلامه، وبعدها شانغ سأله لو إنه بيمتلك نسخة مكتوبة من المنهج اللي اتعلمه. وسيد الأرواح رد عليه بص على اللوح واستوعب اللي جواه، فوقتها هتفهم مبدأ فصل الروح عن الجسد. وشانغ وهو باصص على النص سأل نفسه عن هوية الشخص اللي نحته، وده لأنه استشعر إحساس غريب بالجمال بمجرد النظر ليه. وجواه قال لا تقرأ محتواه فقط يا شان، انظر إلى النص ودع عقلك يسكن. وقتها استشعر فعلا انه بيتعامل مع سيد ارواح من فئة 6 نجوم، ولكن بعدها واعتمادا على مكتبة المسار السماوي عرف ان الطريقة المكتوبة قدامه بتمثل الاساس لمهنة سيد الارواح، فعن طريقها الممارس هيقدر يفصل روحه عن جسمه. وما وقتها بص على عيوبها لقى ان فيها 10 عيوب بس. في السابق كانت الفنون التي رأيتها ممتلئة بعشرات ومئات العيوب، لكن الفن اللي قصادي موروث وباين ان اجيال كتيرة افنى عمرهم في تعديله لحد ما بقى قريب من الكمال. عشان كده الراجل ده قال ان مفيش الا مجموعة واحدة بس منه، وفعلا طلع عنده حق. فطريقة نادرة زي دي مستحيل يبقى فيه نسخ كتير منها. واثناء ما هو نافذ لمكتبة المسار السماوي ذكر ان كل ما عدد الاخطاء قل كل ما المرء قرب من الحقيقة، وان الفن اللي بيتعامل معاه دلوقتي هو اكتر فن شايفه قريب من الكمال. لو انا نجحت بصقل الفن ده فروحي هتحلق وجسد المادي هيبقى قشرة فارغة. ومع ان دي طريقة مختلفة عن طريقة الصقل العادية اللي بتركز على الجسد المادي بجوانبه الطاقية، واللي طبعا هتمنحني مميزات مختلفة، لكنها مع ذلك ممكن تسبب في ضياع كل صقل السابق اللي بيخص جسدي المادي، وبكده مش هعرف امارس تقنيات الفنون القتالية اللي بتخص الساقلين العاديين. انا معرفش كتير عن مهنة سيد الارواح، ولكن طريقة التدريب اللي قصادي هتخلي في النهاية الشخص يبقى شبح، ودي حاجة انا مش عايزها. ده غير ان جسمي لسه مصاب بسم الجنين الفطري، ولو ما نجحتش في الوصول لمستوى 9 نجوم قبل سن ال30 فالسم هينشط وهموت. في الوقت ده شانغ ارتبك جدا، وده لانه فكر ان ممكن مهنة سيد الارواح جواها طريقة لحل سم الجنين الفطري، وفي نفس الوقت خايف يقدم على الخطوة دي لان الطريقة اللي شافها فيها مخاطرة كبيرة. ثواني، ليه ما احاولش احسن الطريقة واطلع بطريقة تمكنني من فصل الروح عن الجسد مع امكانية دمجها مرة تانية؟ لكني محتاج الاقي تقنيات عديدة تخص سيد الارواح عشان اقدر اطلع بكتاب مختلف. بعدها شانغ حس ان فهم حاجة وفكر ان فنون الروح هي ببساطة استخدام الروح للسيطرة على الجسد من اجل تحقيق الخلود، وفنون المهن التانية طالما بتعتمد على الطاقة فاكيد هي بتقوي اجزاء معينة من الروح. انا فهمت اللي هعمله. ايتها المكتبة اجمعي لي كل طرق صقل الروح من اجزاء الفنون الاخرى التي تمتلكيها، والان امزجيهم في كتاب واحد. وقتها لوتشو سأله عن السبب اللي مخليه يضحك، اما شانغ فجواه قال انا معايا طريقة فارغة من العيوب. بعدها قعد على الارض عشان يصقل الطريقة الجديدة اللي حصل عليها. ما عداش كتير وانتهى، وما راح لمس اللوح في البداية خرج ايده الروحية، وبعدها على طول روحه كلها خرجت. ارتفع لفوق وهو مبسوط بنجاحه ونجاح اسلوب مكتبة المسار السماوي. اما بص حواليه يمين وشمال استغرب، وده لانه كان متوقع انه يشوف روح سيد الارواح، وعرف انه مستخبي كويس فعلا، وقرر يرجع لجسمه مرة تانية. وبعدها مع عطس لوتشو وتشافوا ضايقوا جدا، وده لانهم عارفين ان من اعراض الشخص اللي بيتم الاستحواذ على جسمه من قبل روح وقتها بيعطس على طول. وطبعا دلوقتي ما حاولوا يطمنوا عليه، هو قال لهم انه ما حصلوش حاجه من غير ما يشرح لهم ان دي كانت روحه هو. وبعدها فكر في ان ازاي سيد الارواح ما شافش روحه ولا ادى اي تعليق على اللي حصل، وتساءل بريبه لو ان هو كمان مش بيشوفه. وبعدها بص لهم ونبه عليهم ان محدش فيهم يصقل التقنيه المكتوبه، وعرفهم ان قراها مره واحده وانها خدعه ومش بتثقل الروح بنجاح. وقتها سيد الارواح سالوا عن الهراء اللي بيتكلم عليه، وان ازاي يعني مش بتثقل الروح. طبعا مش بتثقل. بص على الفقره التاليه، كل الطاقه الحقيقيه في الجسم بتتوزع على جميع نقاط الوغز بالابر المتواجده على مسارات الطاقه في جسم الانسان، وانها بعدها بتتحد مع الروح. احنا عارفين ان التدريب العادي بيتم عن طريق جمع اللي تشيل حقيقي في نقاط الوغز، وبعدها بيتم استخدامه لتشكيل قاعده الصقل. لكن الفقره اللي قراتها من شويه هتخلي اللي تشي مبعثر بشكل مجهول في الروح. ويا ترى شايف ازاي المرء هيتقدم بعدها؟ فحتى لو كنت شخص قوي ومارست الفنون بالطريقه المكتوبه هتلاقي نفسك مع الوقت بقيت اضعف واضعف. وسي قال الحاله دي مشابهه بالفعل لفنون تشتيت اللي تشي، وجين كونغ هاي هو كمان وافقهم في كلامهم. وبالعوده لشانغ فهو كمل وقال وبكده انت بتطلب مننا نبدد قوتنا، وطبعا بعدها ما نبقى اضعف هتقتلنا على طول. سيد الارواح رد عليه وقال له ان اللي بيقوله هراء. فوقت ما بيتم توزيع الطاقه الحقيقيه في نقاط الوغز بالابر وقتها الطاقه بتمتزج مع الروح وبتسمح للروح بالخروج من الجسد. اما لو تجنبت ممارسه الطريقه فانت هتعيش بروح ضعيفه، فاللي تشيل حقيقي قادر على حمايه الروح. انا موافقك في انه بيقدر يحمي الروح، ولكن خليني اسالك حاجه، تقصد ايه بالمقطع اللي بيقول اللي تشيل حقيقي سيتدفق من نقطه المستوى التجاوزي؟ واللي اعرفه عن المستوى التجاوزي هو انه المكان اللي بتتلاقى فيه روح الانسان، ومن هنا هقول لو اللي تشيل حقيقي خرج فده هيؤدي للموت. فطريقتك لو تمت ممارستها والمرء ساب جسمه ومشي بروحه فجسمه في الاخير هيصاب بجروح خطيره وهيموت. انا في المستوى الاول من عالم تعزيز الحياه، وحتى لو كنت بمتلك حظ كفايه ينجحني في اخراج روحي من جسمي عن طريق طريقتك المكتوبه فروحي هتفصل عن جسمي ومش هتتحد مره تانية. اما بخصوص جسمي عشان احافظ عليه فهضطر استعمل حبوب معززه. وقتها سيد الارواح ساله باستعجاب ان ازاي فهم كل ده، اما شانغ فقال له ما يقلقش بخصوص اللي عارفه. وعايز اقول لك ان فنون الصقل المكتوبه على اللوح بتمتلك عيب خطير للغايه، فهي في الاخير بتؤدي لاضعاف الروح نفسها. وعشان اكد لك كلامي جاوب على السؤال التالي، رغم ان قوتك الحاليه مهيبه مع ذلك هل تجرؤ على السفر اثناء وجود عواصف رعديه؟ وسيد الروح ارتبك من كلامه. اما شانغ فكمل وقال ناهيك عن الرعد، في كل يوم في منتصف الليل وقت ما اللي تشيل يين بيكون في اقصى قوته بتحس بحكه في جسمك المادي لدرجه انك ما بتعرفش تتخلص من الحكه
الا لما تغير جسمك بروحك. وهو رد عليه لا يعتمد اسياد الروح على اجسادهم، فلا بأس طالما الروح سليمه. عندك حق، الروح هي اقوى جزء من سيد الروح، وحتى لو تم تدمير الجسد فده بيعتبر ولا حاجه بالنسبه لسيد الارواح، لانه بيقدر يستعيده مره تانية وبالتالي يعيش للابد. ولكن هل تقدر تفضل على قيد الحياه لو اصبت بالاخفاقات الخمسه لقوه الروح؟ وهو استغرب اما لقاه عارف عن المعلومه دي. وشانغ قال طبعا عارف، فاول 4 انواع من الاخفاقات تبدو مروعه، ولكن افظعها هو النوع الاخير، فهو بيدمر الحواس الخمسه. وعشان ياكد له انه فاهم اللي بيتكلم عليه قال له ان البشر بيمتلكوا 5 حواس واحيانا 6، عارفين عن الخزي وعارفين الصح من الغلط وبيفهموا الشرف والعار وبيميزوا بين الخير والشر. لكن الروح لوحدها ما تقدرش تمتلك كل العناصر دي، والحب هو اكثر ما يؤلم، وبمجرد وجود عاطفه تجاه شخص معين الروح هتتقلب بعنف وهتبدا في خساره قوتها. هل انا مخطئ يا سيدي الارواح؟ وهو رد في 5 اخفاقات في قوه الروح، و5 غيرهم برضه يخصوا الصقل، زي عاقبه السماء والارض والناس والثروه بالقانون. ونظرا بان ده هو الحل مع الجميع فافضل خيار هيكون ممارسه صقل الروح والحصول على عمر غير محدود. وشانغ قال هل فعلا عمر سيد الارواح غير محدود؟ حتى لو وصلت تدرج فممكن نقول انك هتقدر تقاوم اضمحلال الضوء، ولكن هل في مقدورك تحمل الوحده؟ لو انا مش غلطان فجسمك اتحلل بالفعل. وبالنسبه للزنزانه اللي انت فيها فيوميا في منتصف اليوم وقت ما بتكون طاقه اليانغ في اعلى ذروتها انت بتكون في عذاب لا يحتمل. مفيش روح تقدر تعيش مده طويله لوحدها لانه من الصعب ان تكون وحيدا. عموما انا قلت لك ان في خطا في التقنيه وهي لا تستحق التعلم. وقتها سيد الارواح كلمه على ان اللي بيقوله صح، وقال له من المستحيل تواجد فن لا تشوبه شائبه. وشانغ قال انت مخطئ، بص على الكلمات اللي بتقود للروح، فهي بتقول ان الروح بتتدفق من نقطه الوغز تيانزو وبتخرج عبر نقطه وغز هيشين. ولكن لو قعدنا صياغه الكلمات وخليناها على الشكل التالي فهي هتكون تكثيف الروح في نقاط الوغز واخراجها من نقطه تيانزو. يا ترى ايه رايك في التاثير اللي هيحصل؟ وسيد الارواح رد نقطه تيانزو هي نقطه بتمتلك طاقه اليان، بينما نقطه هيشين بتمتلك طاقه اليين. ولو احنا خرجنا الطاقه من تيانزو زي ما انت بتقول، واللي طبعا هتاخد طبيعه يان، فهي لن يتم السيطره عليها من خلال طاقه اليين. اللي بقوله ان كلامك صح فعلا، ولكن التغيير اللي انت عايزه بيتطلب تشي نقل للغايه، وده عشان الروح تقدر تعدي من نقطه تيانزو. محدش كان سامع الكلام اللي بيقوله سيد الارواح لشانغ شوان. وهنا شانغ وقتها طلب من تشاو تظهر اللي تشي الحقيقي الخاص بيها، وسيد الارواح اتخض مجرد ما نفذت اللي قالها عليه. واللي خلاه يتخض انه مش بس شاف تشي حقيقي، ده شاف طاقه نقيه جواها. واما شانغ سال عن رايه مره تانية هو ما كانش مصدق ان ممكن شخص يمتلك تشي نقي زي ده. وشانغ قال انت عندك حق، لكن انا ممكن اعلمك طريقه الصقل دي لو عايز. والثلاثه بلموا من كلام شان مش احنا في خطر والطرف الثاني عايز يقتلنا، ازاي بيعرض عليه حاجه تنفعه؟ وازاي اصلا مش خايف من سيد الارواح مع انه في المستوى الاول من عالم التحول؟ اما الطلاب ال5 بالاضافه لسان فهم فرحوا لان هيبقى معاهم تلميذ تاني لكن بيعتمد على فنون اسياد الارواح. وفي اللحظه دي كلهم سمعوه خطريا بيقول ازاي اتجرأت وطلبت مني ابقى واحد من تلاميذك؟ انا واحد من اسياد الارواح من فئه ال6 نجوم وساقل في ذروه عالم التحول اللي هي مرحله الختم، وانت في المستوى الاول بس وبتطلب مني اكون تلميذك. وسهم مشاع انطلق من جزء في الجدار. شانغ كان لحظه بسرعه وعلى طول اتفاداه. ما تضيعش وقتك معايا، فانت لو ما حاولتش تقتلني بنفسك فانت مش هتعرف تاذيني ابدا. وعموما انا الشخص اللي كسر الفخ السابق. هل تعتقد ان العيبك هتنفع ضدي؟ اللي حصل ان لما شانغ حط ايده على الجدار اول مره عرف العيوب الموجوده اعتمادا على مكتبه المسار السماوي، لكنه وقتها برضه كان ادرك حاجه، وهي ان لو السهام كلها خرجت مره واحده باتجاهه فهو مش هيلحق يتفاداهم بقوته الحاليه. ولكن لان سيد الارواح مش عارف المعلومه دي فهو قرر يضغط عليه عشان يظهر نفسه بسرعه قبل ما الفكره دي تطرح على باله. وشانغ عشان يستفزه قال للاسف دي كانت فرصه ممتازه بيها كنت هتقضي عليا، مش فاهم ازاي ضاعت من ايدك كده، ولا ممكن صح تكون روح من غير دماغ؟ وسيد الارواح قال له ان هو في نظره مجرد حشره يقدر يقتلها في اي وقت هو عايزه. تقتلني؟ هل فعلا تقدر تعمل ده؟ انا ما اعرفش انت ميت من كام سنه، لكنك مجرد ضعيف بيعتمد على الالات للتباهي. لو كنت قادر تموتني كان زمانك عملت ده بالفعل. وما كان لسه هيتكلم شانغ قطع كلامه وقال لو قادر فعلا انجز ده بسرعه ولا اقول لك انسى الموضوع، وانا اصلا مش عايزك تلميذي لاني اخاف على سمعتي كمعلم. وفي اللحظه دي روحه اندفعت ناحيته وهو بيقول انه هيقتله. كان وصل لرقبه شان وكلهم وقتها لاحظوا وجوده. تقتلني؟ الموضوع مش سهل زي ما انت عارف. وخرج من ايده تميمه التنين ونشطها على نفسه بسرعه. واللي مش فاكر ده العنصر اللي شانغ حصل عليه من جناح الكنوز اللي ما قدرش يشوفه باستعمال عين البصيره. وبتميمه التنين هيقدر يصد 3 هجمات لشخص من المستوى التاسع لعالم التحول. ودلوقتي شانغ بعد ما نشط التميمه وصد الهجوم لف الناحيه الثانيه وهو بيقول ان فرصته حانت. واول حاجه هجم عليها هي اللوح الحجري. بعد ما دمره وقف فوق تابوت سيد الارواح وطلب من يانغ يديله الرمح بتاعه، ويانغ على طول رماه له في الهواء. وشانغ بمجرد ما مسكه استعد عشان يهجم بيه على التابوت. وقتها سيد الارواح ساله تخاطريا عن اللي بيعمله، وشانغ قال بتسالني عن اللي بعمله، ونزل بالرمح وهو بيقول انه بيدمر التابوت. واطار التابوت اتدمر فعلا. ولوتشو قال ده تابوت الذهب الاحمر، كنز لا يمكن كسره وجسم المرء ممكن ينام فيه بسلام لمده 10,000 سنه. ازاي شانغ شفان حطمه بهجوم واحد؟ وقتها سي قال له ان تابوت الذهب الاحمر بيتم صقله من صاقل من فئه 6 نجوم او اعلى، وبيتصنع من الذهب الاحمر مع الحديد البارد في اعماق البحار. وساله لو ان ده هو فعلا، ولوتشو قال له انه متاكد ان هو. وبناء على كلامهم فتابوت الذهب الاحمر اتصنع بواسطه الصاقل من فئه 6 نجوم او اعلى، وبمجرد قفله مفيش سارق عبور يقدر يفتحه الا لو كان فوق المستوى التاسع من عالم التحول. ولوتشو قال ما هو عمق تقنياته تلك؟ هل ممكن دي تكون قوه المعلم السماوي؟ وقتها جي لاحظ حاجه وطلب منهم يبصوا كويس. جسم سيد الارواح اللي جوه اللي المفروض انه
واصل بثقله للمستوى التاسع من عالم التحول اتحول لتراب فورا. شخص زيه مفروض ان عظامه اقوى من الالماس، ازاي بقى حاجه زي كده ممكنه؟ وبالعوده لشانغ اللي لسه غارس الرمح، فهو بعد ما غرسه اكتر كمان طلعه وطلع معاه زهره. قلت لك اظهر نفسك. ولوتشو قال دي ريحه لوتس الجحيم السابع، والاسطوره بتقول ان اغلى كنز لدى سيد الارواح، فبواسطته بيقدر يعيد بناء جسمه المادي. وبالاضافه لده فالجسم المكثف بيكون ليه موهبه فطريه. وسي قال عن الموهبه الفطريه بانها مذهله، لان بمجرد تنشيطها سرعه الصقل بتبقى اسرع اضعاف. وبعدها لوتشو قال بس في حاجه غلط. وما سي ساله عن اللي يقصده هو شرح له، قال له ان لوتس الجحيم السابع بيمتص القوه من اجل البقاء، وعلى حسب نظرتي فشكل لوتس الجحيم السابع التهم جسد صاحب المقبره، وده اللي بيفسر تفتت جسم الغبار. فمش ممكن تتحول جثه شخص من المستوى التاسع لغبار بلمسه واحده. والمفروض اللي كان يحصل هو ان لوتس الجحيم السابع يتم صقله باستخدام جثه صاحب المقبره، وبعدها اللوتس بتبقى على مقربه من الجسد وبترافقه بعدها في كل مكان في العالم. وفي الوقت ده الناحيه الثانيه سيد الارواح طلب من شانغ يسيبه ويمشي. اسيبك تمشي عشان تستمر في محاوله قتلنا. وسيد الارواح قال له ان لو سمح له بالذهاب فهو هيجاوب على اي سؤال يساله. فانا واحد من اسياد الروح وجمعت كتير من الكنوز، ممكن اديهم لك كلهم بالاضافه للوتس الجحيم كمان. وشانغ قال بس انا مش عايزها، ده غير اني واثق انك حولت كل الكنوز الخاصه بيك لغذاء من اجل اطعام اللوتس. سيد الارواح ساله ازاي عرف ده، وانبهر اما شانغ شرح له ان زهره اللوتس محاطه مسحوق مكون من الاحجار الروحيه الممزقه. فاكرني مش هقدر اتعرف عليها. سيد شانغ ممكن تشرح اللي بيحصل. وشان غز اللوتس بالدبوس وهو بيقول لها ان سيد الارواح هيعرفها بكل حاجه، وطبعا لان سيد الارواح جوه اللوتس وابره شانغ بتاذيه بطريقه معينه، فهو في الاخير قرر ان هيقول على كل حاجه. انا واحد من اسياد الروح من فئه الست نجوم، ومستوى صقلي في المستوى التاسع من عالم التحول، ولكن في النهايه للاسف ما قدرتش اتخطى مستواي الحالي. ورغم ان روحي لا تموت الا ان حياتي الجسديه انتهت. وفي الماضي كنت اكتشفت النبته دي، نبته لوتس الجحيم السابع، اثمن كنز بالنسبه لينا احنا ساده الارواح. وطالما هنعرف نسخ للنبته فالواحد فينا هيحصل على جسد طبيعي لا يفنى. وطبعا وبدعم من النبته كنت ممكن اخترق الحاجز النهائي واوصل لعالم اعلى. وفعلا ده اللي عملته، انفقت كل اموال عائلتي عشان ابني المقبره دي، وده كله عشان اعرف اسخل النبته براحه بال. واثناء ما تشيني بيطلب من تاو يديله شويه بسكويت، سي قال ان كل ده كان بيتساءل عن سبب كون سيد الارواح قضى وقت وجهد لبناء قبر تحت بركه الميه، وده بدل ما يستولي على الجثث وما يموتش ابدا. وادرك ان عمل المقبره السريه عشان يبعد عن عيون الناس وكلامهم اثناء عمليه صقله للوتس. ولوتشو قال عندك حق، فلوتس الجحيم السابع حاجه نادره جدا، وكانت هتبقى كارثه لو عرف عنها ساده الارواح التانيين. وسيد الارواح كمل وقال وعشان كده زيفت موتي وفضلت هنا. وقتها شانغ ساله ان ازاي بعد كل التحضيرات اللي عملها ما نجحش في صنع جسمه لحد دلوقتي، وهو رد عليه لان بعد ما انتهيت من المقبره وزيفت موتي بدات في صقل النبته بثقلها، وانا بعتقد ان بفضل قوتي وخبرتي هقدر انجح. ولكن وللاسف العمليه فشلت. ازاي فشلت؟ ازاي ده ممكن مع كل التحضيرات اللي عملتها؟ وسيد الارواح قال السبب هو ان دي ما كانتش لوتس الجحيم السابع بل اللوتس التاسع. وهم اتصدموا من اجابته بالظبط زي ما بقول لكم كده. لوتس الجحيم السابع معروف بانه حاجه مقدسه، وان بعد ما المرء يثقله جسمه بيتجدد. اما اللوتس التاسع ده ما ظهرش قبل كده. ولو احنا هنحط النبتتين في التصنيف فاللوتس التاسع ممكن نصنفها على انها من المستوى التجاوزي. المستوى التجاوزي ده حاجه زي كده ذكرت بس في الاساطير، ومحدش لاقي اي حاجه تنتمي للمستوى ده في القاره كلها. فكل الكنوز والتقنيات تقع تحت المستويات التاليه: المستوى التجاوزي، والمستوى المقدس، والروحي والشبحي، والمستوى الفاني. وان المرء ممكن يدور في القاره كلها وبرضه ما يلاقيش حاجه تنتمي للمستوى المقدس. وسيد الارواح رجع وقال لشانغ شوين ان بعد ما بدا في صقل النبته لقاه اكل كل ممتلكاته، وروحي فضلت سجينه جواه لعشرات الالاف من السنين. قول كده بقى، يعني انت بتحاول تخلي واحد مننا ياخد مكانك عشان تستعيد حريتك؟ وهو جاوبه بنعم، لاني كنت محاصر لعشرات الالاف من السنين. فضلت افكر في طريقه اهرب بيها من براثن هذه اللوتس، وعشان كده وصلت للحل النهائي ده. اللوتس فضل سجني، ولانه ما حاولش يلتهمني فانا استنتجت انه ما عندوش القدره على قتلي، وادركت ان الحل هو ان احط شخص مكاني. وفضلت مستني حد يغرق في النهر عشان اخد روحه كبش فداء. كل اللي اللوتس عاوز هو الروح، ولو خدت الروح دي وحطيتها بدالي فانا مش هستنى تاني طول الايام في القبر المظلم. عموما حاولت افصل روحي عن اللوتس، وبعد مده زمنيه معينه قدرت افصل جزء منها، والجزء من الروح اللي اتفصل واللي بقيته لسه جوه اللوتس قوته ضعفت جدا ومش هقدر افضل بيه مده طويله بره. واول لما لقيت الشخص اللي معاكم جه عشان يهاجم المقبره على طول خطرت على بالي فكره جريئه. استنيته اما قرب فانا سهلت له طريق الدخول بشكل متعمد، وعلى طول في لحظه استحوذت على جسمه. وبعد ما عملت ده هو من شده خوفه غادر المكان على الفور. في الاصل فكرتي كانت بسيطه للغايه، فبعد ما نجحت في السيطره على جسمه قررت استعمل الدميه الذهبيه عديمه الروح عشان اجذب المزيد من الناس، وبعد ما كلهم يجوا اختار اللي انا عايزه منهم بعنايه. ولكن مين كان يعرف ان الشاب الصغير اللي قابلته بيمتلك اراده قويه. اما دخلت جوه جسمه وحاولت اخضعه اتفاجئت بان انا اللي اتقتلت. وسان قال دي مش غلطتي، انت اللي مش قوي كفايه. اما شانغ فطلب من سيد الارواح يستنى، وساله عن السبب اللي ما خلاهوش يفصل جزء من روحه عن اللوتس ويستحوذ على جسم تاني. وهو قال انا فصلت روحي بالفعل، ولكن وقت ما غادرت اللوتس لقيت ان روحي ضعيفه جدا وما دامتش مده طويله، وحتى لو عرفت استولي على جسم شخص تاني فده هيعتبر حل مؤقت، لان عرفت ان مش هعرف اتحرر الا لو استبدلت شخص مكاني. ولوتشو اترعب لما سمع شانغ بيقول لسيد الارواح طب ليه ما اجبرتش روح لوتشو على اخذ مكانك؟ وهو رد عليه لصوص القبور بيمتلكوا كميه كبيره من طاقه اليين بطبيعتهم، وبالتالي مش هيعرفوا
يعرفوا يمارسوا تقنيات الروح. غير كده فهو عديم النفع بعمره ده، فازاي بعد كل السنين اللي عاشها ما عرفش يوصل الا للدرجه دي من الثقل؟ لا مش عايز استولي على واحد هيموت من كبر السن. عموما بعد ما كنت فاكر ان الوضع ميؤوس منه لقيتكم انتوا يا جماعه جيتوا، وقتها فكرت اخليكم تمارسوا تقنيات صقل الروح وانفذ خطتي عليكم. في اللحظه دي تشاوفو حست ان في حاجه غلط في كلامه، وسالته لو انه قوي للغايه كده فليه ما خلاش ارواحنا تنفصل عن اجسادنا وتلتئم مع زهره اللوتس. وشانغ قال في الحقيقه هو يقدر يعمل ده، لكنه مش هيعود عليه باي فايده لسببين. والاول هو ان روح الساحر بتتدهور في حاله القتال، وده لانه بيستعمل قوه روحيه كبيره، ففكره انه يستغرق ارواح الاخرين هيعود عليه بضرر كبير. والتاني هو انه وقت ما كان محاصر في زهره اللوتس كان بيتحكم في الآلات ويهجم علينا بيها، وبالفعل كان يستعمل كل قوته وقتها، وحتى لو كان عارف يقتلنا فما كانش هيعرف ينتزع أرواحنا بالقوة المتبقية معاه. وشانغ واعتمادا على مكتبة المسار السماوي عرف إن الآلات القاتلة يصعب التحكم فيها، وده لأن استعمالها بيتطلب كمية كبيرة جدا من الهالة فيها، وطبعا دي حاجة هتضعف سيد الأرواح جدا. وبعدها شانغ قال بما إننا انتهينا من المشكلة الأساسية فالطريقة الوحيدة لمغادرة المكان هي عن طريق فتح قفل التنين. وسيد الأرواح قال له إن هو نفسه مش هيعرف يفتحه، وشانغ سأله إن طالما مش هيعرف يفتحه فإزاي كان ناوي يخرج من المكان هنا بعد ما يستولي على أرواحهم. وهو قال له انه هيعرف يستعمل طرق سحريه للخروج. البوابه اللي في اعلى المقبره مجرد فتحها هيقود للبحيره، ولاننا احنا اسياد الارواح بنمتلك ارواح خفيفه فاحنا بمقدورنا الطيران بحريه. ده غير ان حتى لو سيطرت على جسم واحد منكم فانا برضه كنت هلاقي طريقه للخروج، لكن الثاقلين العاديين ما بيعرفوش يطيروا، وعشان كده ما كانش مهم حتى اجيب لكم سيره الموضوع ده. اما سي بص على المسافه بين الارض وسطح المقبره لقى انها مقاربه جدا ل 30 متر، ومن نظره للجدران لقى ملمسها ناعم وعرف انه مستحيل حد يتسلقها، ومع فكره انها غير قابله للكسر فكده هيبقى مستحيل على اي حد يخرج من هنا. والسيد الارواح لما لقاهم ميؤوسين عرض عليهم يضحوا بواحد منهم ويستبدلوا مع روحه في زهره اللوتس، وان وقتها هيخرجهم من هنا والا الاكل هيخلص وكلنا هنموت سوا. في اللحظه دي الشيخ كان خرج ابره وشكوا بيه وهو بيقول له يخرس، وان مش مسموح له يتكلم هنا. ما تقلقش انت بس على الطريقه اللي هنغادر بيها، ودلوقتي انا هقدم لك خيارين. الاول هو انك تبقى خادمي وتسجل لي كل الاساليب اللي عارفها عن فن سيد الارواح، وانا بعدها هلاقي طريقه خرجك بيها من اللوتس. وسيد الارواح اتفاجئ من انه بعد ما كان هيبقى تلميذ هيبقى خادم عند شخص اقل منه. وشغ قال ده كان الاول، فوقتها انا مش بس كنت هساعدك على الخروج من الشيء اللي انت فيه، ده كنت كمان هعلمك تقنياتي عشان ما تخافش من الاخفاقات الخمسه لقوه الروح، لكنك ضيعت الفرصه بالفعل. وقتها سيد الارواح طلب منه فرصه تانية، اما شاغ فقال له انه هياخد وقته عشان ينتزع المعرفه منه، وبعد ما ينتهي هيقتله على طول. وبسرعه سيد الارواح قال انا مسول سان ارغب في ان اكون تابعا للسيد شان. الراجل ده كسر هجومي وكشف خططي اللي كان المفروض انفذها، غير انه حطم تابوت الذهب الاحمر. اساليبه وقدراته بتفوق الخيال، وخايف ان لو كان عايز فعلا يقتلني فده كان هيكون بسيط عليه جدا، والافضل ليا وافق بدل ما اموت. انا كنت عايش نص ميت طول المده دي، ولو في ايدي فرصه تبعدني عن اللوتس فانا هغتنمها بغض النظر عن الشروط. واما شانغ شافه ما بيتكلمش ساله عن الحاجه اللي بيفكر فيها، وهو قال بفكر في تلاوه القسم. وقتها شانغ اداله بالقلم وهو بيساله عن الهدف من تلاوته للقسم، وعرفه انه عارف ان سيد الارواح بيمتلك طرق عديده للهرب من القسم ده. انا عايزك توقع عقد الروح معايا دلوقتي وما تقوليش انك مش عارف الطريقه. وهنا سيد الارواح افتكر ان عقد الروح مشابه للعقد اللي بيتعامل مع الوحوش، فبمجرد توقيعه لا يمكن كسره، ولو اتكسر روح المرأة هتتشتت ومحدش هيعرف ينقذه. انا سيد ارواح ساحر من فئة 6 نجوم، هل فعلا هبقى خادم للابد عند شخص اضعف مني؟ وشانغ هدده بالابر وساله هل عايز ولا لا، وهو رد عليه بسرعه قايل له انه موافق. وبعدها سيد الارواح وقع عقد روحي مع شانغ شوان. اما انتهى قال لكل الموجودين زهره اللوتس دي غريبه فعلا، واتمنى ما تقولوش لاي حد عليها، وكلهم عهدوا انه مش هيسربوا اي حاجه عنها. وبعدها شانغ قال لهم ان هم عملوا بجد عشان يوصلوا للمرحله دي، وان ما ينفعش يرجعوا لبيوتهم من غير ما يكون في ايديهم حاجه ياخدوها. التابوت ده اتصنع من قبل صاقل من فئة 6 نجوم، كنز جيد لو بعناه هنجني كتير من المال. وقتها عرفوه ان هو اللي يستحق الكنز ده. اما سان فطلع من وسطهم وهو بيقول طالما محدش عايزه فانا هحتفظ بيه. اما شانغ فقال بص يا سان عندي فكره احسن، خد انت مسول سان وبص حواليك كده، لو لقيت اي حاجه تانية خدها ليك. وبعد ما سان وافق وبيبص حواليه على الكنوز، والطلاب هما كمان قالوا ان هيدوروا معاه، بنلاقي تشاوفو كلمت شان على ان البحث عن الكنوز حاليا امر سابق لاوانه، ده غير ان ممكن يكون في فخاخ في المكان، مش مفروض ندور على مكان الخروج الاول. وشانغ قال لهم ان مسول قال الخروج باتجاه الاعلى، لكن يا شانغ طالما ما بنعرفش نطير فاحنا مش هنعرف نخرج. واتفاجئوا ما سمعوه بيقول هل الطيران معضله؟ انا بعرف اعمل ده، بسبب ان شافهم مستغربين قال لهم انها مجرد واحده من قدراته اللي حصل عليها من بعد ما جاله اعتراف في السماء. طبعا شانغ مش عايز يكلمهم عن مهاره خطوات السماء، وده لانه قدر يمارسها بواسطه مكتبه المسار السماوي، وهو مش عايز حد يعرف عنها لانها هتخل بالنظام، وكونه يقول انها قدره حصل عليها بعد حصوله على اعتراف السماء يعتبر افضل عذر لقاه، وده لان السيد كونغ هو الشخص الوحيد اللي حصل على اعتراف السماء سابقا، ومحدش يعرف لو انه كان قادر على الطيران ولا لا. وبالعوده للواقع شانغ طلب منهم يستنوه هنا، انحنى ناحيه الارض وما نط طار لمسافه بعيده، وفكر ان وقت ما كان في مستوى نصف خطوه لعالم التحول كان قادر يفضل في الهواء عده انفاس قبل ما يقع. اما دلوقتي وبعد ما وصل صقل ذروه المستوى الاول اللي تشيل حقيقي الخاص بيه بقى اكثر نقاء، وده مكنه يطير مده اطول. كلهم كانوا باصين عليه مستغربين ازاي شخص في المستوى الاول لعالم التحول قادر على الطيران، وبعدها فكروا ان شخص زي شانغ شوان لازم يبقى قادر على الطيران ويسمو في السماء وما يتعرضش لاي اهانه مطلقا.